أعربت مصر عن دعمها الكامل لكل ما يتخذه تحالف دعم الشرعية بقيادة المملكة في اليمن من إجراءات للتعامل مع ممارسات ميليشيا الحوثي الإرهابية والتي تؤدي إلى تأجيج الأوضاع، وأكدت اصطفافها بجانب المملكة في مساعيها المخلصة لدفع مسيرة الحل السياسي في اليمن وإنفاذ وقف إطلاق النار. رسالة دعم وتأييد قوية من مصر لتحالف دعم الشرعية بقيادة المملكة العربية السعودية فيما يتخذه من إجراءات للتعامل مع ممارسات ميليشيا الحوثي التي تؤدي إلى تأجيج الأوضاع في اليمن. وفي بيان صادر عن وزارة الخارجية المصرية، أكدت القاهرة اصطفافها بجانب المملكة في مساعيها المخلصة لدفع مسيرة الحل السياسي في اليمن وإنفاذ وقف إطلاق النار بين قوات الحكومة الشرعية والميليشيات الحوثية. وقوف مصر القوي والداعم للمملكة العربية السعودية وأمن المملكة العربية السعودية ضد أي هجمات إرهابية، خاصة من جانب ميليشيات الحوثي الانقلابية الإرهابية التي تنفذ أجندة إيرانية. ثانيا، أنه بيؤكد الحق المملكة العربية السعودية في الدفاع عن أمنها وأمنها القومي ضد أي هجمات تهدد العمق السعودي تستهدف الأهداف والأعيان المدنية، وكل هذا مخالف للقانون الدولي. وبالتالي هذا التأكيد المصري تضامن حقيقي ومع المملكة بكافة السبل. الخارجية المصرية أشارت أيضا إلى الأهمية البالغة للوصول إلى وقف شامل لإطلاق النار في اليمن حتى يتسنى الاتفاق على التدابير الإنسانية والاقتصادية التي تكفل التخفيف من حدة الأزمة الإنسانية التي تتفاقم في ربوع اليمن نتيجة لتعثر الحل السياسي. ما تقوم به ميليشيات الحوثي من انتهاكات الإنسانية واستخدامها للأسلحة الباليستية ضد الأبرياء العزل من المدنيين هي جرائم ضد الإنسانية تحاكم بها أمام المحاكم الجنائية الدولية، وبالتالي على المجتمع العربي والمجتمع الدولي تقديم هذه الجماعة إلى المحاكمات الدولية التي لن تسقط بالتقادم طبقا للقانون الإنساني الدولي. كما أدانت مصر قيام ميليشيا الحوثي باستهداف المنشآت المدنية في مدينة مأرب بالصواريخ الباليستية، ما أسفر عن إصابة العديد من المدنيين. ما بين حلول سياسية وإنسانية وأمنية، لا تتوقف جهود التحالف العربي بقيادة المملكة العربية السعودية لرفع المعاناة عن كاهل الشعب اليمني من ميليشيات إرهابية تنفذ أجندة إيرانية، وهو ما يتطلب ضغطا دوليا ودعما عربيا لوضع حد للانتهاكات والجرائم الحوثية التي لم تعد خافية على المجتمع الدولي. لأخبار السعودية، محمد شعبان، القاهرة.